بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبار ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر